اوف يا ربي، المرة عافتني وولدي عافتني واخوتي واهلي والعشيرة كلها. شلون يا رب؟ هاي كان عندي فلوس خير من الله، العالم على مصلحتها كانت تركض وراي، وهسه عافوني، صفيت بالتك تك نايم. رب رحمتك. اوه، خلينا نشوف هذا ايش عنده قاعد بالتك تك. شنو ما عنده اهل، ما عنده بيت؟ عمي. عمي. عمي، شنو وضعيتك هنا نايم بالتك توك؟ والله يا عمي ما عندي معين، هاي حالتي بالتك توك نايم، جهالي عافوني وناس عافتني والمرة عافتني، كان خير من الله فلوس وسيارات عندي، هسه صفيت بس على هاي ونايم بالشارع بين الكلاب والواوية. صديق عمي، صديق كذي، امشي وياي، امشي وياي للبيت، امشي وياي للبيت. عم الله يهديك. لا تبكي، لا تبكي عمي، لا تبكي.